إذا شئت النجاة فزر حسينا لكي تلقي الإله قرير عيني، فإن النار ليس تمس جسما عليه غبار زوار الحسين. إن زيارة الأربعين ليست سيرا على الأقدام أو عبادة فقط، بل هي أعظم مسيرة راجلة سلمية على وجه الأرض، تحقق وتكمل الهدف الذي خرج من أجله الإمام الحسين عليه السلام منذ آلاف السنين. فهي دعوة مستمرة على طول الدهور للإنسانية والسلام. إن لزيارة الأربعين الكثير من الأحاسيس والمشاعر المختلفة، من الطمأنينة والسكينة والأنس والانجذاب نحو الحبيب، مغناطيسية لا توصف ولا تشرح في كتاب أو ديوان، وإنما تلمس عندما تكون ما بين المشاية نحو كربلاء. لقد تشرف البعض بزيارة الإمام الحسين عليه السلام عشرات المرات في مختلف المناسبات، لكن تبقى لزيارة الأربعين خصوصية معينة، فهي علامة من علامات المؤمن الحقيقي